ما انتم شايفين بالفيديو. اول شيء تحطون كودي في الصفحة الرئيسية بالبحث، بعدين تضغطون على البحث، بعدين مثل ما انتم شايفين فوق في كلمة اسمها المزيد، اذا ضغطتوها هني يفتح لكم بوتيكي. بوتيكي فيه اشياء للشباب والبنات، الخصم يصير ضرب 3، مرات تلقون الخصم يوصل 60%، 70%، لازم على طول تسوون update. التوصيل كل دول العالم. نزلت لكم سنارات واشياء، شوفوا هذه كم الخصم عليها، ونشوف مع بعض. وصل الخصم عليها 36% على 25%، وهني 36 بعد بالمية. مثل ما انتم شايفين، مثلا عجبتكم هذه تختارون، انا بحط عشوائي خصم 25%. قريتوا تحت؟ مرات يصير في خصم رابع، يعني غير الخصم اللي برا في خصم يصير داخل. الحين حطينا هذه مثلا، وبنحط مثلا هذه، ولنفرض اخترنا هذا القياس. okay، تكملون تسوقكم على كيفكم. okay، تحطون هذه الخيمة مثلا، نحط هذه الخيمة. okay، مثلا خلصنا تسوق، تشوفون فوق على اليسار في سلة نفتحها، هذه يقولون الخيمة قربت تخلص. شوفوا السعر كم تحت، شوفوا الخصم الخرافي اللي صار. انتم متخيلين ايش كثر وفرتوا؟ متخيلين؟ عملية الدفع لا تاخذون اي كوبون يرشحونه لكم، لان راح يسحبون جزء من الخصم وانتم ما تدرون، فخلكم على تأكيد الطلبية وكفى. وهذا الحساب مثل ما انتم تشوفون تحت، تسوق ممتع للجميع والتوصيل كل دول العالم.